عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. تكام تكام. السلام عليكم. ما تقول السلام عليكم على الأقل. العايشة. صحة على حجامة يا بنين. عايشك. حجامتك بنينة برشا. لازم البوس عاد. لازم البوس. مشكل وفي واحد براني. لازم البوس عاد. بوستك بنينة. يا بارك الله فيك. اي عايشك. اي يزي عاد. علاش ما تحبنيش نبوسك؟ لا يزي بالبوس. بالله. لحظة. سكر سكر. سكر سكر. سكر سكر. سكر سكر. شو عملت لي انت توا؟ شو عملت لك؟ ما عملت لي شيء؟ لا ما عملت لك شيء. انت متأكدة؟ خاطر ما يد مستني ولا حاجة. الله يبعثك سما. شنو احوالك انت؟ لاباس. شنو صحتك؟ شعامل بخير بعافية؟ الحمد لله. باهي باش نحكي معاك في موضوع مهم. على خير. يا لولو. انا عمك. انا ولدك محمد. انت ولد محمد. انا شكون؟ نسلفو. يا ودي ولدك. نسلفو نسلفو. ولدك. ايه هاس ولدي. ولدك. ايه. ولدك. يا زلمة عاد ما قلت لك مليح. باه انا ولدك محمد. ايه. سمعتني؟ ولدك محمد. ايه. سمعتني؟ ولدك محمد. يا حنيك هذا زبي. شد ما سيبني يا زبي. ولدك محمد. ايه. ولدك محمد. ولدك محمد. ولدك محمد. ايه سمعتك. انا شكون؟ ولدك محمد. ها؟ عارف رزق بعيد. انا شكون؟ شكون؟ ولد شكون انا؟ ولد شكون انا؟ ولد علي الحربي. تعيش تعيش. تعيش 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 تعيش. بعيد. تعيش تعيش قلت لك تعيش. تعيش يعني تعيش. ها تعيش. باه يا لولو. ها عم سيدي. باش نحكي معاك في موضوع مهم جدا. ان شاء الله خير. هذه راهو سر نحبك تخبيه. أول حاجة رمضان مازالوا نهارين. ربي كريم يرحم. ربي كريم يرحم. رمضان مازالوا نهارين. مرحبا به. باه. وبما انه رمضان مازال نهارين باش نسألك شوية على رمضان. كيفاش تسألني؟ رمضان ايه. هو شهر فضيلة. شهر فضيلة نعم. علاش فضيلة؟ تاع الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. شهر فضيل والناس تحب بعضها. اي نعم. وتعمل خير. اي نعم. انا ولدك محمد. ايه. اما انت يا بابا ديما في المرشي تعمل في المشاكل على الملصوقه، تبدا خانق العباد في رمضان وتضرب فيهم بالبونيه. يا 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 هذيك على صربك. هو صحيح ولا؟ انت في رمضان علاش ديما على اعصابك؟ علاش ديما عندك حشيشه؟ يا لولو علاش ديما على اعصابك في رمضان تضرب الناس؟ تتعارك. مش انا ما بضربش الناس، انا بالعكس. يا ودي لشكون طبيبتي؟ ركز معايا ركز معايا، انت ديما تشلبق العباد في رمضان. لا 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 لا. اخر مرة نتذكرك في السبالة، وين السبالة؟ خانق واحد لاصقه للحيط ضربه بالكف. نضربه بالكف. يا ذاك الوالدين على ربي عاملين. يا سلاك الوالدين. وقت على توزينها ملصوقه طلعت مقطعه يا اخي شيء عطيته تريحه، يا يزي بعتين مقطعه وعطيته تريحه. يا حبيبي. باه ركز معايا تو. قلت لك رمضان مازال نهارين. مرحبا بك. باش نشوف بابا في راي والله تو. كل عام وانتم بخير. الشعب التونسي يسمع فيك، بارك لهم. اي احكي معاهم الشعب التونسي، احكي مع الشعب التونسي. ايها الشعب التونسي في تمامها وكرمها، رمضان خب شاء عيدكم مبروك علينا وعليك وعلى أنتم محمد. امين يا رب العالمين. ان شاء الله يمسحنا ربي في رمضان. ان شاء الله، ان شاء الله تحل في وجوهنا ونحل الاوطان والاخوان، سنحلوا على بعضنا. قصده يحل الاخوات تقرب لبعضها. تقصد الاخوات تقرب لبعضها؟ اي ماذا؟ علاش يا اخي العباد تبعد على بعضها؟ هي العباد بعد على بعضها. ما هو حسب الحسين ما مش حد عندي، ابعد عليا. خلت صايم. حشيشة رمضان اسمها. اي حشيشة رمضان. ابعد عليا خليني. رمضان رمضان زميل رمضان يعني شيء هذا. يعني عيب، حرام حرام حرام. ما يلزمكش تكون على اعصابك، تسمع في علي والله علولو راهو يعطي في حكم والله. يعني في رمضان شهر التسامح يلزمك تكون باهي مع العباد. ماذا؟ ياك تضرب في العباد في رمضان انت. لا لا بالعكس، قد ميك على راسك يا قد ميك قد تدور رمضان. باهي لحظة اقعد معي، التليفون نقص، خليني نشوف نحي السلونش. اسكان اسكان. اسكان اسكان. اسكان اسكان. أنا رجعت لك. مرحبا. عاد قلت لك يا بابا أنا في رمضان نحب نحل مشروع. شنو مشروع؟ نحب نحل قهوة. خلينا نشوف بابا réaction تاعو، نحب نشوف ردة فعله. نحب نحل قهوة. وتلزمها قهوة؟ هي راهو يلزمها شوية فلوس، أما أنا عندي فلوس. مش مسألة فلوس. شو مش مسألة فلوس، مسألة فكرة ومخ. يلزمها فكرة هي. ها؟ يلزمها فكرة. ها ماذا؟ والله بابا راه يفهم والله. كسكسي زعما تودو. كسكسي ويعشرونك هكاك. شوف انت قالك مش ما عندك فلوس تنجم تقد قهوة. تنجم ما تنجحش يعني القهوة اذا كان ما تخدمهاش مليح تنجم ما تنجحش. لازم تخدمها مليح القهوة. تخدم معايا؟ تخدم ليل ولا لازمك تخدم؟ تخدم معايا تولي تشدها معايا القهوة انت. خليني نفهمك عاد. ما تعرفش في ال comptoir، ديما في ال comptoir. ديما ما نسيبش ال comptoir، ديما شد العصا. صحيح. على البوحواله. صحيح. يضربوا هما يعطيو ضربات. ماذا؟ وحوي يا وحوي. حوا حوا. حوا حوا. طلعت تفهم انت. ما طلعت تفهم. ما شنو كانت عندك قهوة قبل؟ يا وليدي. باهي انا باش نحل قهوة، اما فما مشكلة صغيرة. هي مشكلة؟ ما هو نحن رمضان جاي ولا ايه؟ مرحبا بيك. باش نحل قهوة في النهار، الفطار نلمهم، نلم الفطارة الكل. الفطارة يجيوك. اي نخدم في النهار، نجيب الفطارة الكل في النهار. اي نعم اي نعم صحيح. حرام ولا حلال هو؟ هو كنا بالجنة حرام. وكني خدمة. اي ما لا حرام حرام لا. اي حرام اي اي حرام. انت موافق يعني؟ انت جيت بلاصتي تحل قهوة في رمضان في الافطار؟ في الافطار نحل في رمضان تحل قهوة في الصباح؟ لا. سبيل محال. كي يعطيوك 10 ملايين. بس 10 30 مليون. بالله. بالله. والله. خويا سر اثنين عطاونا ربي سبحانه وتعالى. العباء حياتنا عبد. والله اليوم الفيديو باش تعلموا من علولو، والله باش تفهموا العلولو بعقله، والله بابا بعقله على الاخر. سلم سلم مفضل مع عند ربي. انت كي تحكي معاه في موضوع sérieux معناتها يحكي معاكم يقول لك كلمة زايدة، فما شكون يقول لك مريض، والله ما مريض كان انت، حاشا اللي ما يستاهل، فهمتني؟ بارك الله عليك ويعطيك الصحة. فت اليوم عطيتني افاده كبيرة، طلعت تهندس، طلعت انسان تفهم، تخاف ربي وتكلخ كلاخ كبير. هذا كلخ قعبة، هذا مكلخ قعبة. العباد قبل ما يضربوش بالكعبة يضربوا هكا. هذا مكلخ على كل نكرة، على بشر ولا على على عارف راسك العيب. ها كمان تغشني. شكون طبيبي؟ شكون مشى؟ حبايبي. حبايبك شو اسمه؟ مش مدخلك. علي راكب. علي راكب. اوه دار فيه انسان طيب هذا، غشر عليك. علي راكب انسان طيب دار فيه هذا، نحب نتعرف عليه هذا. يا عم علي راكب، يا عم علي راكب، اي جاوني. اي خلينا نقصد ربي. اي في الامان. اي bye bye، مع السلامة. يدك شبيها يدك؟ سببها يدي. يدك شبيها؟ هيا قل لهم، قل لهم ان شاء الله كل عام رمضان قرب، هيا قل لهم كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. ان شاء الله يتعدى عليكم بصحة وعافية. سكان سكان. هاي bye bye. مع السلامة.